في حلقة اليوم من المناهل تشاهدون مها تشير إلى أهلا يا معلمي. أريد أن أخبرك شيئا. فيما بعد إنني متعب جدا. لقد أجهدت نفسي طوال اليوم في العمل. ثم كان علي حمل كل هذه الطرود، وأريد الآن أن أجلس. أرجوك يا معلمي، أرجوك لا تجلس. ماذا؟ قلت لك لا تجلس. لا تكن ملحا. قلت لك إنني تعب جدا وأريد أن أجلس، ويمكنني أن أجلس في محلي وعلى مقعدي متى شئت. هذا حق، هذا حق، ولكن كما قلت لك لا تجلس. أنا أجلس على مقعدي هذا دائما. إنه مقعدي الخاص، إنه مقعد صاحب الورشة. أنا أحب أن أجلس على مقعدي. أنا أحب أن أجلس هنا. هل تفهم؟ هل أعيد ذلك ثانية؟ أنا أجلس على مقعدي هذا دائما. ولكن اليوم يا معلمي، اليوم هذا مقعدي الخاص، مقعد صاحب الورشة، وأنا أحب أن أجلس على مقعدي الخاص. أنا أحب هذا المقعد. أنا أجلس على مقعدي هذا دائما. كما تريد، ولكن لدي مفاجأة لك. ما هي؟ تعرف أنك طلبت إلي مرارا أن أقوم بطلاء مقعدك، وقد كنت مشغولا، واليوم كان لدي الوقت الكافي لذلك. أشكرك. لم يبتسم، لم يبتسم، لم يبتسم، ابتسم. مازن، لديك 10 ثوان لتقرأ الجملة التالية. لا تجلس. لن أجلس.